إنها ليست أفغانستان وليست غزة ولا دمشق، إنها الجزائر، دولة إخان إحراران. شوفوا معايا العيشة ديال الحلالف، والله حتى تحلف عليها الهند بالله. كون ما كانش ديك البلاكه الصفراء اللي كتبين انها الجزائر، والله حتى تقولوا لي الهند بالله. كيقول لك نظافة الشوارع من نظافة قلوب المواطن. شوفوا الشارع كي داير، يعني غتعرفوا القلب ديال المواطن كي داير. هاد الفضيحة كاملة صاحبي، ما تهضروش على راسكم. ما عمركم تخرجوا ديروا مظاهره على الشركات ديال جمع النفايات تقولوا نعلوا الشيطان، تقوا فينا الله. كتجيو تطلبوا المخزن يتقي الله في الشعب ديالو، ياك؟ وما كتقدروش تطلبوا ان المسؤول ديالكم يتقي الله فيكم، اللي معيشكم في الزبل، يا وجه الزبل، يا بلاد الزبل، يا الحكام الزبل، يا النظام الزبل. حياتكم كاملة نفايات، بحالها بحال داكشي اللي في دماغكم، بحالها بحال قلبكم. قلبكم زبل وعقلكم زبل. اشوف فاش كتلقاو ان سوء التربية تجول في شوارع الجزائر، راه داكشي ما خرجش من عبث. اشوفوا معايا فين عايشين، شوف معايا ولاد ولوح للزنقه والشارع ربي، والشارع مسخ اكثر من قلبهم يا جدك، ومن قلب النظام ديالهم. شعب مدلول، اقسم بالله الا شعب.